بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل إن شاء الله ما بدأناه في الحلقات السابقة من توضيح المصطلحات الشائكة التي تتضمن فيها المتضمنة داخل المواثيق الدولية الصادرة عن هيئة الأمم المتحدة، وما يهمنا في هذا السياق هو ما يخص الأسرة والمرأة والطفل. تكلمنا آخر مصطلح كنا بدأنا نشرح فيه اللي هو مصطلح الصحة الجنسية والإنجابية، ووضحنا كيف إن هذا المصطلح بشكل عام المصطلحات دي ما بينزلش التعريف بتاعها من البداية، يعني من أول ما بينزل المصطلح بيسيبوه ينزل كده من غير تعريف، بحيث شكل المصطلح نفسه يعني مقبول والناس كل واحد بيفهمه من خلفيته. عشان كده في حاجة اسمها جغرافية المصطلح. جغرافية المصطلح يعني ايه؟ يعني كل مصطلح صادر من بيئة معينة او من هيئة معينة ما ينفعش انا اخد المصطلح ده وهو غريب عني وافهمه بثقافتي انا، لازم اعرف اللي اصدر المصطلح هو بيعرفه بايه. فاللي طلع مصطلح الثقافة الجنسية او مصطلح الصحة الجنسية والإنجابية الى اخره، لازم اعرف هو بيعرفها ازاي وبعدين اقبلها او لا اقبلها، مش العكس. لكن هو اللي بيحصل ان هو بيديني مصطلح اقبله ويبتدي يدخل في المجتمع وينتشر ويدخل في ادبيات الناس. وزي مصطلح مثلا الصحة الجنسية والإنجابية، كنا ما بنروح مثلا العيادات او المستشفيات او غيره في مصر مثلا نلاقي على اليافطة صور كده والام بقى حامل والام كذا على ان زوج وزوجة ومكتوب الصحة الجنسية والإنجابية، فتبدأ عين الناس وأذهانهم وأذانهم تتعود على المصطلح وتتشربه ويدخل وينتشر ويعتاد عليه، وهو ليه معنى تاني خالص. هو المقصود بيه ايه؟ انه تقدم هذه الوسائل وهذه انجاز اطلاق الثقافة عليها، يعني هي ثقافة يعني لا تليق ابدا بأطفال صغار او بناس انت منعت زواجهم اصلا بنص القانون يعني. مثلا واتكلمنا على موضوع ان كان في محاولات لادماج هذه الثقافة، انجاز يعني التعبير، في المدارس وان تكاتف اولياء الامور هو اللي ادى الى رفضها وحماية الاولاد منها والبنات. وطبعا توفير هذه الاشياء من يعني في الغرب في ماكينات في الشوارع، الأولاد يعني أولاد وبنات بيضعوا فيها عملة بسيطة جدا ويضغط على النوع اللي هو عايزه وياخده من الماكينة ويعني يستخدمه بدون أي علم للآباء والأمهات. وبدأ الكلام ده يتنشر في دول مثلا أمريكا اللاتينية، الدول اللي هي إيه يعني لسه الدول الإسلامية بيقربوا منها بحذر. لكن طبعا الكلام ده مش بعيد عننا، الكلام ده مش بعيد عن الدول الإسلامية. في دول بدأ فعلا يعني زي جنوب شرق آسيا والحتت دي متقدم فيها بخطى أسرع. بعض دول شمال أفريقيا برضو خطى فيها إلى حد ما أسرع من دول تانية، لكن هو مستني اللحظة المناسبة اللي يتقدم فيها بالخطوة دي. مثلا الهند على سبيل المثال. طب ما الهند يعني من الثقافات صح هندوس أغلبهم، لكن عندهم ثقافة الأسرة والقيم والأخلاق دي متأصلة ومتجذرة عندهم، ومع ذلك لم يتورع إن هو يشتغل في الهند من عشرات السنين بهدوء وببطء من خلال الجمعيات اللي احنا مسميهم وكلاء الأمم المتحدة، سواء جمعيات نسوية أو غير نسوية. أمم متحدة ليها وكلاء بتدعمهم وتخليهم ينشروا الكلام ده، لغاية لما وصلوا لمرحلة في الهند إن هم زي ما هنشوف بعد كده أجازوا زواج الشواذ. وسائل منع الحمل جم على ولاية هي ولاية البنجاب في الهند. ولاية البنجاب دي فيها أكثرية مسلمين متركزين فيها. لدينا هنا صورة ان محافظ ولاية البنجاب بنفسه بيقص الشريط عن ماكينة لتوزيع هذه الوسائل، بحيث انه طبعا هو قص الشريط يعني معناها افتتحها، يعني هتنتشر في الشوارع، يعني الاولاد والبنات يقدروا يحصلوا على هذه الوسائل بضغطة زر، كبسة زر زي ما بيقولوا.
فدي طبعا خطيرة جدا. وهنلاحظ ان في على صدره شارة حمراء. الشارة دي اللي هي شارة الايدز. الشارة الامم المتحدة عاملين شارات زي فيونكة كده، الحمراء للايدز، الروز للسرطان الثدي، مش عارف كل لون ليه علامة. فالحمراء دي بتاعت الايدز اللي هي وسائل، اللي هي سياسة الامم المتحدة للتعامل مع قضية الايدز. يعني هو لما بيجي ينشر الحاجات دي في بلادنا على فكرة يعني بينشرها تحت مظلة، وهيجي لنا يعني في حلقات متقدمة هنتكلم فيها على المظلات اللي هو بيشتغل من خلالها. لأنه مش هيجي كده يقول أنا جاي عشان أنشر عندكم الفاحشة وأعلم الولاد إزاي يرتكبوا. لا هو مش بيتكلم كده. هو بيجي يقول إيه؟ لحماية الشباب من الإيدز لازم نعلمهم وسائل معينة، يبقى في ايديهم وسائل معينة يحموا نفسهم بيها من الايدز. يعني ايه؟ ما احنا عارفين الايدز بينتشر عن طريق العلاقة. طيب اذا هو بينشر الحاجات دي بين الشباب والمراهقين تحت شعار كبير جدا هو ايه؟ الحماية من الايدز. وهيجي وقتها نتكلم فيها ان شاء الله بشكل تفصيلي اكتر. فدي العلامه اللي على صدر المحافظ ولايه البنجاب وهو بيقص الشريط تدل على ان دي حمله للوقايه من الايدز، والحمله بتاعت الامم المتحده عن طريق نشر هذه الماكينات في الشوارع. في مصطلح بعد كده احنا يعني بنحبه جدا، مصطلح حرية الاختيار. حرية الاختيار، فري تشويس. طبعا كل انسان يحب يبقى عنده حرية اختيار، لكن المصطلح ده بيتلعب بيه في اماكن، في مجالات كثيرة جدا. من ضمن هذه المجالات حرية اختيار الحامل، سواء كانت بقى سنها صغير سنها كبير، سواء تبقي على هذا الحمل او تروح تجهضه. ودي من خدمات الصحة الجنسية والإنجابية، المصطلح اللي احنا بنشرح فيه خدمات الصحة الجنسية والإنجابية. ويعلم الأولاد والمراهقين ازاي يستخدموا الوسائل ويوفرها ليهم، يديها لهم. وبعدين لو حصل حمل نتيجة العلاقة الغير مشروعة اللي بينهم، يبقى عندهم يعني خدمة بيسموها خدمة ان البنت تذهب إلى المستشفى أو العيادة وتحصل على الإجهاض ويمنع الطبيب. العكس بقى اللي موجود دلوقتي، يعني موجود دلوقتي ان دي تعتبر جريمة والطبيب بيعاقب، اللي بيعمل حاجة زي كده بيعاقب، والأم كمان بتعاقب. ازاي تروحي تقتلي الجنين اللي مش مالكيش حرية انك تقتلي جنين يعني. لا هو المفروض يتعكس الوضع بقى، ده يصبح ان هي تؤمر الطبيب ان هو يجهضها، والطبيب بس عليه يعمل حاجه واحده، يسالها هل انت متاكده؟ انت متاكده؟ اكيد يعني تقول له اه متاكده. غصب عنه لازم يعمل العمليه. ده يعني ما يتم في الغرب، ومستهدف ان هو يتم في دولنا حسب بقى الظروف زي ما قلنا ايه. يعني اذا قبل المجتمع هتتعمل على طول الموضوع ده، اذا المجتمع طرد ولم يقبل هيأخروه شويه. فهو على الباب، يعني هو على الباب. فتحت مسمى ايه؟ حريه الاختيار. ان انا حره في جسدي، هي حره في جسدها. حريه الاختيار، تختار ان تعمل علاقه ما تعملش علاقه، تحتفظ بالجنين ما تحتفظش بالجنين الى اخره بقى، تحت مسمى حريه الاختيار. وفي حلقات قادمه هنتكلم على الفكر اللي ورا الكلام ده، الفكر النسوي الراديكالي اللي هو بيرفع شعار ماي بادي از ماي اون، جسدي ملكي. فطالما البنت بفهمها من صغرها جسدك ملكك، خلاص هيبقى عندها ايه؟ ده تابع لنفس المنظومه اللي هي منظومه حريه الاختيار. والكلام ده للأسف دخلوه في اتفاقية للطفل. يعني انت منين بتقول ده طفل، ومنين مدخله في الاتفاقية وتفسير الاتفاقية فيما بعد انه من حق هذا الطفل اللي هو لغاية 18 سنة انه الإجهاض. يعني عندنا مثلا في حاجة اسمها المفوض السامي لحقوق الإنسان. المفوض السامي لحقوق الإنسان ده بيتغير كل 4 سنين.
فالأخيرة دي اللي هي بقى لها سنتين، لا اللي قبلها كان مفوض سامي اسمه زيد بن رعد الحسين، قايل مقولة بيقول طالبت اتفاقية حقوق الطفل، بيتكلم على اتفاقية حقوق الطفل Convention on the Rights of the Child CRC. الحكومات طلبت الحكومات بإيه؟ بأن تضمن من خلال الأنظمة والخدمات الصحية باستيفاء احتياجات البالغين من الصحة الجنسية والإنجابية بما فيها خدمات تخطيط الأسرة والإجهاض الآمن. إيه كلمة الإجهاض الآمن؟ زي الأمومة الآمنة كده، لازم يزوق الجريمة بتاعته. يعني الإجهاض عمره ما يكون آمن أبدا، الإجهاض المفتعل عمره ما يكون آمن أبدا، لا طبيا ولا نفسيا. فهذه الاتفاقية وهذا المفوض السامي قال إنه وفقا لاتفاقية الطفل لابد أن تكون خدمة الإجهاض موجودة وموفرة لدى مين؟ المراهقات الحوامل. يعني بالله، يعني هل هذه تعتبر حقوق إنسان؟ قتل الطفل وإجهاض فتاة وتعريضها لهذه العملية الخطيرة جدا، هل هذه تسمى حقوق إنسان أم أنها إهدار لحقوق الإنسان؟ لازم نعي تماما معنى المصطلحات ونتصدى لأي مصطلح يحاول أن يخترق ثقافتنا ويهدم أسرتنا. نكتفي لهذه الحلقة ونكمل في الحلقات القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.